النهاردة هنتكلم على ازاي ممكن نعمل custom exceptions في C sharp. احنا خدنا exception handling قبل كده. كنا بنتعامل مع ال exception handlers ال built in اللي موجودة في C sharp اللي هي system exceptions. for example لو كنا بنحاول نعمل division by zero نقسم على صفر، كان في exception بيحصل وكنا بنستخدم ال exception handling فيها عشان نخلي البروجرام بتاعنا يكمل. او كنا خدنا برضو exception تانية بصينا عليها من system exceptions، ان احنا لو دخلنا حروف وحاولنا نخزن الحروف جوه integer او double كان بيطلع برضو exception. دي كانت built in exceptions او system exceptions. بعض الاوقات احنا محتاجين نكتب application exceptions ملهاش علاقة بالاكسكيوشن الطبيعية بتاعة البروجرام زي نقسم على صفر أو whatever، بس هي ليها علاقة باللوجيك بتاع البرنامج بتاعنا. البرنامج بتاعنا عايز يعمل ايه؟ لو البرنامج بتاعنا المفروض ما يعملش حاجة معينة، أنا ممكن أعمل الايرور هاندلنج بتاع دي باستخدام exceptions. for example تعالى نتكلم مع بعض على class فيها بتمثل student وفيها variable اسمه GPA. ال GPA ده المفروض ما يبقاش أقل من صفر، ما ينفعش يبقى نيجاتيف وما ينفعش يبقى فوق 4 مثلا في الأكاديمية. فاحنا عايزين نعمل exception handling عشان لو اليوزر حاول يدخل حاجة بره الرينج دي، بره الرينج اللي موجود عندي ده، أطلع له error message. typically كنا بنعمل الكلام ده ب if statements which is okay، بس ال exception handling is more professional. بيسمح للطريقة اللي احنا بنكتب بيها البروجرام تبقى more logical وسهلة بدون ما أملاها ب if else statements بتكلتر الكود بتاعنا. تعالوا نشوف حاجة زي كده. فاحنا دلوقتي هنعرف exceptions، اتنين exceptions مختلفين. أول exception لو كانت القيمة بتاعة ال GPA أقل من الصفر يعني negative، و exception تاني لو كانت قيمة ال GPA أكتر من 4. هستأذنكم هنعرف كلاس لكل واحدة من الاكسبشنز دي عشان أقدر أتعامل مع الكلاس اللي أنا هعمله ده كإكسبشن، يعني أقدر أستخدمه في try وكاتش. لازم ينهرت من كلاس بيمثل الاكسبشنز في سي شارب. الكلاس ده اسمه exception. فور اكزامبل هنا أو هنكتب كلاس مثلا negative neg GPA exception بينهرت من exception. اوكي، exception هو الكلاس البيلت ان الموجود في سي شارب اللي بيمثل كل الاكسبشنز اللي ممكن تحصل. اوكي، احنا عايزين نعمل ايه في الكلاس ده؟ عايزين هو في كل اكسبشن زي ما احنا شفنا في المحاضرة فيها variable اسمه message، وده بيبقى فيه مسمى او الرسالة اللي هتطلع لليوزر لما يحصل الاكسبشن ده. احنا عايزين نعمل override للمسج ده اللي هو it's a variable an accessor، ونخليه يطبع للشاشة إن ما ينفعش ندخل GPA negative. فأنا هعمل له override، فهكتب public override message، أو message ده الحاجة اللي موجودة عندنا في البيز كلاس اللي هو exception اللي أنا عايز أعمله override. ده خلي بالك ده accessor يعني في get و set. أنا هنا اللي عايز أعمله عايز أغير الجت بس عشان يطبع على الشاشة إن الرقم نيجاتيف. فأنا أغير الجت أقول له يكتب return GPA cannot be negative. كده احنا عملنا ايه الاكسسور بتاع الكلاس ده. الكلاس ده خلاص شايف this class handles the case of negative GPA entry. ده الاكسبشن، الكلاس اللي بيمثل الاكسبشن لو دخلنا negative GPA في الابلكيشن ده. تعالوا نشوف مع بعض نعمل كلاس تاني عشان يهندل above 4 GPA. يعني this class handles the case of above 4.0 GPA entry، وده برضو غلط يعني برضو exception، بس خلي بالك ده مش system exception، يعني مش exception طبيعي في الكالكوليشن زي بقسم على صفر ما ينفعش.
لا ده exception application defined، يعني الابلكيشن هي اللي بتعرفه. في الطبيعي الدبل ممكن يبقى نيجاتيف او ممكن يبقى فوق 4، بس انا هعرف ال variable بتاعي هو الجي بي اي بتاعي هنا من نوع دبل، ما ينفعش يبقى اقل من صفر او اكتر من 4. فده it's a custom exception، an exception which is specifically designed عشان الابلكيشن logic بتاعي. اهو class مثلا نقول above 4 exception. اوكي، التقليد ان احنا كل exception classes اللي احنا بنعرفها بتنتهي بكلمة exception. شايف above 4 exception non negative GPA exception. مفيش رول بيقول لي بعمل كده، بس ده الكونفنشن، ده التقليد عشان الشخص اللي بيستخدم البروجرام بتاعكم بعد كده يبقى فاهم انتوا بتكتبوا ايه، الريدابيلتي بتاعتها تبقى احسن لو مشينا طبقا للايه، للكونفنشن بتاعت البروجرام. override برضو ال variable اللي اسمه message عشان اخليه يعني يطبع الرسالة اللي انا عايزها. احنا شفنا مع بعض قبل كده لما كنا بنتكلم عن البوليمورفيزم ان انا بعمل override لحاجة لو كانت abstract او كانت virtual. هي هنا virtual عشان هي موجودة it's implemented في البيس كلاس، هي مش abstract. يعني في accessory اسمه methods في exception، بس هنا بعمله override عشان implement الحاجة بتاعتي أنا اللي هي الرسالة بتاعتي الخاصة اللي عايز أطلعها. برضه هي modify ال get all return GPA cannot be above 4. اوكي، ادي ايه، عملت كده ال two classes اللي بتهندل ال exception. هكتب الكلاس بقى this is the class that represents student. هعمل كلاس سهل قوي احط فيه variable واحد بس GPA عشان انا هنا بوريك فكرة بتاعت الكاستم exceptions في البروجرام ده. طيب هنعرف class student اهو، مش بانهرت من حاجة، ده كلاس كده في ال variable بتاع ال GPA، وزي ما احنا اتفقنا مع بعض ال default visibility بتاعتها بتبقى private، فال GPA ده private. هكتب له accessor دلوقتي اهو. هقول public، خلي الجي بي اي دي small عشان تبقى هي ال variable، وخلي الاكسسور بتاعي capital جي بي اي. هعمل get والset. الجت سهلة، هترجع الجي بي اي زي ما هي، مش هتعمل اي حاجة. فاقول return جي بي اي small اللي هو ال variable، ال backing up variable. الset بقى هنا اللي هنلعب شوية. في الset انا عايز اتشيك اذا كانت القيمة بتاعتي صح ولا لا. كنت زمان هنا هحط مسج ما ينفعش او whatever، لا دلوقتي مش هحط مسج، انا هنادي الاكسبشن هاندلر، هكريت انستنس من الاكسبشن لما الكونديشن اللي انا بتشيك عليه يحصل. for example if value اقل من صفر يبقى الجي بي اي بتاعي سالب، بدل ما اقول له print f المسج سالب، لا انا هكريت انستنس من الاكسبشن ده وارميه، انشئه ارميه، بنسميها في سي شارب throw. انا هاجي هنا اقول له throw يعني انشئ exception. هكتب اسم الاكسبشن بتاعي نيو طبعا، اسم الاكسبشن نيجاتيف exception كده. انا لو كان القيمه نيجاتيف انا انشأت exception اسمها نيجاتيف exception. طيب لو كان الجي بي اي بتاعي اكبر من 4 هعمل ايه؟ هنشئ exception برضه عشان ده مش حاجه الابلكيشن لوجيك بتاعتي تسمح بيها، بس انا هثرو any exception above 4 exception كده. انا رميت الاكسبشنز بتاعتي لو كانت القيمه اقل من 0 كانت نيجاتيف او اكبر من 4. في الحالتين دول بكريت ان exception، بنشئ exception، بقول له لو سمحت القيمه بتاعتك غلط else. طبعا هنخلي الجي بي اي تساوي الفاليو، القيمه صح بخزنها. وانا كده كتبت الكود بتاعي عشان ينفذ الكلام اللي انا عايزه. هاجي في المين بروجرام كل اللي هعمله هكريت variable واحد من نوع student، فادي student a تساوي new student. اوكي، وكل اللي انا هعمله هقرا من اليوزر قيمة الايه الجي بي اي، وهحط المسج اللي بيقرا قيمة الجي بي اي داخل try and catch. زي ما احنا فاكرين try and catch، try هو بحاول الحاجة
لو حصلت اكسبشن بمسكها في الايه، في الكاتش. فانا دلوقتي هعمل تراي اند كاتش عشان امسك الغلطات اللي بتحصل في الداتا انتري بتاعتي. فادي التراي بتاعي، هقول له ايه a.gpa تساوي، هقراها من user double dot parse console dot a read line. اهو كده بنقراها من user. نكاتش بقى، نمسك الاكسبشن لو حصلت خطأ، حصل خطأ في الداتا انتري. خلي بالك انا همسك الاكسبشن اهو. خلي بالك زي ما اتفقنا مع بعض ان الكاتش هيتحط فيها، هتنادي الكاتش ده لو حصل اكسبشن فوق. الاكسبشن هتيجي هنا وهتبقى represented ب variable e. انت ممكن تقولي طيب هو الاكسبشن variable e ده نوعه هيبقى نوعه negative GPA exception ولا above 4 exception؟ هي مش نوعها دي ولا دي، هي نوعها البيرنت اللي هو exception. واحنا اتفقنا في المحاضرة according to polymorphism البيرنت كلاس اللي هو exception ممكن تخزن فيه أي child class. فالإي دي ممكن تبقى negative exception أو above 4 exception. في كل الحالات هتتمسك في الكاتش وممكن أطبعها على الشاشة. شايف console.writeLine e.message كده طبعت المسج. طب المسج دي هتبقى ايه؟ على حسب نوع الاكسبشن. شفت البيوتي بتاعت الكود المين بروجرام بتاعك بقى نضيف، بقى سهل، شكله very smart، وكل اللوجيك اللي هو ايه نوع الرسالة هتطلعها وشكلها ايه موجودة في الاكسبشن هاندلرز اللي انا عملتها. وجوه السيت فيه بس لو الكونديشن ببص عليه اللي هو الايرور اللي ببص عليه تم، بثرو الاكسبشن، برمي الاكسبشن. طب لما برميها ثرو بترمي، مين بيمسكها؟ اللي بيمسكها الكاتش الموجود في المين بروجرام، ده اللي هيمسك الاكسبشن اللي اترمت ويبتدي يرسبوند على اساسها. انا دلوقتي شغال على الماك على فكره، مش على ويندوز، فعشان كده الانترفيس بتاعي مختلف، بس هو نفس الفكره هتطبقوها في فيجوال ستوديو تحت ويندوز. تعالوا نعمل رن. برضو انا على الماك فمعلش الرن بتاعي هيبقى شكله مختلف عن اللي انتم متعودين عليه. ادي الشell، استنى بس الشell بتحمل. انا على ماك خلي بالك، فانا باميوليت الدوت نت بلاتفورم. معلش اوكي. تعالى نكتب -1. لو دوست -1 ده رقم نيجاتيف، فيطلع لي ايه؟ cannot enter negative GPA. بص اهو GPA cannot be negative. طيب تعالى نرن تاني. معلش ده الاكسبشن بتاعي. تعالى نرن تاني، والمرة دي هندخل GPA 5 اهو. GPA cannot be above 4. enter. ممكن نقفل ايه thread ban. فانا كده قدرت بالاكسبشن هاندلنج كاستم اكسبشن هاندلنج بتاعي اعمل error checking جوه الابلكيشن بتاعتي بطريقه شيك. I hope فهمتوا الكلام ده. لو في اي حاجه اسالوني في الكلاس ان شاء الله لما نتقابل.